بأول السنة الجديدة لبنان كله مهدد بالعتمة، وإذا مش بالعتمة بصفقات فساد جديدة. من 2006 لبنان بيستورد الفيول للكهرباء بناء على عقد مع شركة سوناتراك الجزائرية. العقد بيخلص آخر 2020 والشركة أعلنت من زمان إنه ما بدها تجدده، والكل معه خبر. رغم هيك ما اتفقت وزارة الطاقة مع أي شركات تانية. ليش سوناتراك مصرة ما تجدد العقد؟ لأنه العقد انتهى بفضيحة، واعتبرت سوناتراك إنه لبنان أساء لسمعتها. بعد 14 سنة على توقيع العقد تبين إنه وزارة الطاقة ما كانت موقعته مع سوناتراك نفسها، بل مع شركة شقيقة بتستخدمها شبكة من النافذين بالجزائر لتبييض الأموال وعقد الصفقات. وتبين بعدين إنه اللي كان عم بيورد الفيول بلبنان مش سوناتراك أصلاً، بل مجموعة من التجار اللبنانيين المرتبطين بمصالح أقطاب السلطة. وبسبب الصفقات يلي كانت موجودة بهالملف من سنين كان عم بيتجدد العقد مع سوناتراك كل مرة بدون ما تنعمل المناقصة المطلوبة لينعمل عقد مع شركة تانية أو لمراجعة بنود العقد نفسه. انكشف الموضوع كله بفضيحة الفيول المغشوش، بعد ما تبين كمان إنه كان عم بيصير فيه تزوير بنتائج فحوصات الفيول يلي عم بيجي على لبنان. شو البديل عن سوناتراك؟ البديل الطبيعي هو إجراء مناقصة لتوقيع عقد مع الشركة اللي بتربح. بلشت المماطلة بإجراء المناقصة من شهر حزيران الماضي، يعني قبل 7 أشهر من انتهاء العقد مع سوناتراك آخر السنة. بوقتها كلف مجلس الوزراء وزير الطاقة ريمون غجر المحسوب على التيار الوطني الحر إنه يحضر دفتر شروط للإعلان عن مناقصة جديدة لتوريد الفيول تيستبدلوا العقد الموقع هلأ مع سوناتراك. بعت وزير الطاقة مشروع دفتر شروط لإدارة المناقصات، وردت إدارة المناقصات بملاحظاتها عليه. ومن وقتها بتغيب وزارة الطاقة وبترجع كل مرة ببنود مقترحة جديدة لإدارة المناقصات لتاخد رأيها مرة تانية بالبنود الجديدة. وكل ما تعطي إدارة المناقصات رأيها بالبنود تطلع وزارة الطاقة ببنود إضافية. يلي ناقص اليوم هو إنه تبعت وزارة الطاقة دفتر شروط نهائي لإدارة المناقصات ويكون موقع من الوزير. بس اللعبة من الأول هي تضييع الوقت حتى ما نوصل لدفتر شروط نهائي. في احتمالين من وراء هالمماطلة من وزارة الطاقة. الأول هو الوصول لدفتر شروط تعجيزي ما بيوصل إلا لعارض وحيد بيلبي مصالح القيمين على الوزارة اليوم. الاحتمال الثاني الأكثر ترجيحاً هو إنه يضطر لبنان يقبل ينشرى الفيول من عرض البحر بموجب صفقات سبوت كارغو ومن دون أي مناقصات بتحدد نوعية الفيول المطلوب أو بتنقل العرض الأرخص. والأهم إنه هالصفقات ما رح تفرجي شو مصدر الفيول ومين الأطراف يلي عم بتسمسر فيه، رغم إنه الكل بيعرف إنه هالقطاع مسؤول عن 60% من العجز بالميزانية العامة، ورغم إنه البلد بحاجة لكل دولار بخزينته رايحين على المزيد من الهدر بملف الكهرباء. مع إنه في حلول تانية بتغني لبنان من الفيول أصلاً، مثل لو انتقلت الوزارة للغاز الطبيعي يلي بيوفر 40% من كلفة إنتاج الكهرباء على الدولة. بس المسؤولين مصرين يزركوا الناس بين العتمة والسرقة.